السلام عليكم، مرحبا بكم في دوريا كويزين. اليوم راني رايحه نوري لكم طريقه الاحتفاظ بالجلبانه. انا عندي هذه الكميه من الجلبانه اللي قشرتها كامل، وانايا مولفه نديرها في نفورها شويه ونديرها في اكياس. اليوم حبيت ندير لكم طريقه اخرى تحتفظوا بها، تقدر تشد لكم حتى العام، سنه كامله. نديروها في قرعه هكذا ونعمروها حتى للفوق ونغلقوها باش نخرجوا كامل الهواء اللي فيها، تقدر تشد لكم حتى العام وما ديرش لاكلاص لداخل. هكذا نديروا كامل الكميه هذه تاع الجلبانه اللي عندنا هنايا داخل القاروره تاعنا، نديروها في المجمد. انا نكمل نعمر كامل هاد القرعه. فوالا هكذا راني درتها في القرعه، نضغط عليها هكذا هنايا ونزيد نكمل نعمر هاد شويه اللي بقى باش ما نخليش بلاصه للهواء هكذا. وباش نزيد لكم ملاحظه تانيك، انايا هذه الجلبانه ما غسلتهاش، درتها ديريكت هكذا باسكو كي تغسليها تلصق لداخل القرعه وتجمد. ابخي تسخا ديفيسيل باش تنحيها، صافي ما نغسلوهاش، كي نجيو نستعملوها نغسلوها. فوالا راني عمرتها حتى للفوق هكذا، شوف هكذا ونغلقوها. فوالا هكذا، وما تديش بلاصه في الكونجيلاتور تانيك. فوالا هاي ليك. بالنسبه للقرنون نجيبوا علبه هكذا اللي تروح في الكونجيلاتور اللي فيها هنايا لي 2 بي ورقم 5. هذه هي العلبه اللي تروح في الكونجيلاتور باش ما ديرناش المرض. نجيب القرنون ديالي هاوليك، انا نقيته فوالا وحكيته كامل بالقارص. وكيفاش درت له هنايا انا في هذا القرنون، درت الماء فورته. فوالا فورته بوندون 3 مينوت. شتو كديروا الماء يغلي وديروا الكسكاس، كي يبدا هذيك لا فابور تخرج، جوست تبدا لا فابور هذيك تخرج، صافي الماء يبدا يغلي، نحطوا القرنون تاعنا بهذا الشكل هكا، نحطوه هكذا في الكسكاس هذاك هكذا ونخلوه 3 مينوت برك با بلوس. فوالا هكذا. وكيفاش نديروه في العلب هادو، نديروه بهذه الطريقه هكذا باش ما يلصقلناش. نديروه هكذا وحده فوق وحده هكذا، ماشي هكذا باسكو كي نديروه هكذا يقدر يلصق، ومن بعد بخي نستناو يدينا الوقت، نستناو باش يديكونجلا باش نخدموا به. بصح كي يكون هكذا غابيدمون يتنحى، ديري له هكذا يتنحيه، ديري له هكذا tu vas le décoller شغل هكذا خلاص. بون حنا نحطوه هكذا في العلب تاعنا هكذا، وما نسحقوش بابي الومنيوم ولا. فوالا هكذا فوالا هكذا سي بلو براتيك. هامليك شوفوا، ونحطوه في الكونجيلاتور هكذا تاني بهذه الطريقه يشد لكم 6 اشهر. فوالا هما لهنايا هاوليك القرنون تاعنا كيفاش نحتفظوا به، وهاي ديك الجلبانه تاعنا كيفاش نحتفظوا بها. هذا يشد لنا عام، وهذا جو بريفير نخليه 6 اشهر با بلوس. وشنو برك ما تنساوش بلي الجلبانه تاعنا ما لازمش تغسلوها، ديروها ديريكتومون في القاروره، وكي تجيو تستعملوها ثم شلوها بيان وغسلوها بيان، ابخي ديروها في الطاجين تاعكم، في الطواجن تاعكم. هكذا نتلاقاو في الخير ان شاء الله. ان شاء الله نكون كنت خفيفه عليكم، وبقاو على خير.